السلام عليكم ورحمة الله دكتورة جيلان. أنا بصراحة ما كنتش متوقع ردود الأفعال اللي حصلت امبارح على الريكورد اللي أنا بعته ده. كان ريكورد عفوي جدا، وكان كل هدفي منه إن أنا أوجه الشكر لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي على المجهود اللي بيعمله مع الشعب وجزء منه الخدمات الصحية اللي بتتم. لكن أنا أكتر حاجة فعلا أثارت جوايا الفرح وجبر الخواطر اللي تم مع والدي، ان هو النهارده الفجر قايم يتوضى لصلاة الفجر وهو في العناية المركزة. اتفاجئ لقى ان واحد من الناس الاستاف اللي معاه بيشكره على الرسالة اللي وصلت، وهو ما كانش يعرف اي حاجة خالص. يعني انا ما قلتلوش اي حاجة، يا رسالة انا بعتها لسيادتك كده، وكان كل هدفي ان انا اشكر سيادة الرئيس كنوع من انواع جبر الخواطر زي ما هو جبر بخاطرنا. فالاستاف كان فرحان جدا ومبسوط إذ فجأة الساعة 7 الصبح تطلع ممرضة شايلة علبة شوكولاتة معاها كارت من سيادة اللواء هشام قائد المستشفى، بيوجه الشكر لوالدي. وانا مش قادر اقول لك، انا بكلمك وانا فرحان جدا. يعني انا مش ما كنتش متخيل ان يحصل حاجه زي كده اصلا، ان رسالتنا وصلت والناس دي اتجبر بخاطرها قصاد المجهود اللي هم بيعملوه من غير ما يتكلموا. والنهارده انا كنت في الزيارة عنده، انا شفت والدي حد تاني خالص. النهارده شفت شكله جميل جدا، شفته مبسوط، شفته فرحان. و... والمفاجأة الأكبر إن بعد ما الزيارة خلصت ومشينا سيادة اللواء هشام طلع وكان عايز يشكرني. أنا مش عارف يشكرني على إيه، ده أنا اللي بشكرهم. أنا بعت رسالة بشكر القائد الأعلى للقوات المسلحة سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، والقائد العظيم بيشتغل معاه قادة عظام. يعني هو فعلا، يعني هي سلسلة. ما ينفعش قائد مش كويس يبقى معاه قادة كويسين، ما بتجيش كده. آه، شكرا ليهم جدا من كل قلوبنا، وألف تحية وتعظيم ليهم وللمؤسسة العسكرية اللي أنا كنت في يوم من الأيام فرد منها، بخدم فيها جندي بعد ما خلصت دراستي، وكنت بخدم في مطروح في الفرقة 12. ويعني موقفين كده على السريع حابب اقولهم، يعني يقولوا علاقة الشعب ده بالجيش ايه. والدتي ست ربة منزل، تعليمها كان دبلوم، ولكن هي تعبت وربتنا. بتدعي في المستشفى لكل حد بتقابله، وبتقول لي يعني يا ريت الجيش يبقى ماسك كل حاجة في البلد. فقلت لها يا ماما ده في ناس يعني بيقولوا عسكرة الدولة ده. قالت لي ده وراحت قايلة لفظ يعني استحي ان انا اقوله، هم يعرفوا ايه عن الجيش. والموقف التاني ولاد اختي كنت واخدهم معايا عشان يزوروا جدهم في المستشفى. فطفلين، يعني اكبر واحد فيهم عنده 11 سنة، فشايفين الجندي اللي واقف خدمات على البوابة ماسك السلاح متقاطع كده، فواقفين عمالين يبصوا له وبيدوا له تعظيم سلام. فبقول لهم تعالوا على جنب كده عشان عمو واقف، ما ينفعش كده. فواحد منهم بيقول لي يا خالو هو احنا ممكن في يوم من الايام نبقى كده؟ فقلت له اه يا حبيبي، بكره لما تكبر وتخلص الدراسة بتاعتك هتخش الجيش وهتبقى كده. فهي دي علاقتنا بالجيش، وهي دي علاقة شعب مصر بالجيش. الجيش هو الشعب والشعب هو الجيش. برضو انا ما زلت مصر، واتمنى من كل قلبي يعني، وانا لسه مصلي ان رسالة توصل لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي. والله جبر خواطر، انا مش عايز حاجة. انا كده بملك يعني والدي، ان انا ابقى مطمن على والدي. وزي ما قلت امبارح، بلا ادنى تكلفة عليا في الظروف اللي انا فيها دي، ان والدي يبقى في الرعاية دي ومحاط بكل الادب والحب والاحترام والرعاية والعناية دي كلها. ولا كنوز الدنيا، ولا كنوز الدنيا كانت تنفعني ان انا اعيش التجربة دي. فألف مليون شكر، ألف مليون شكر، ألف مليون شكر لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، وألف مليون شكر لسيادة اللواء هشام، وألف مليون شكر لكل فرد في القوات المسلحة، الناس القائمين على الأعمال دي كلها. وأنا مش عارف أقول إيه تاني. يعني في ناس امبارح، يعني أنا عارف إن هم ما يقصدوش حاجة، ولكن اللي قالوا ناس هتحسبك بتطبل، أنا مش محتاج أطبل. أنا قلت وبعيدها تاني، أنا واحد يعني تعرضت لمواقف في حياتي تخليني اخد قرار ان انا امشي من هنا واشوف مستقبلي واشوف حياتي واشوف الكارير بتاعي. ولكن لا، اللي بيحصل ده لا يستوعبه عقل بصراحة. وألف مليون شكر. وإن كان ده تطبيل فأهلا وسهلا، أنا ما عنديش مشكلة إن حد يقول عني إن أنا بعمل كده. أنا ذكرت اسمي كامل
وما زلت اقدر اقدم كل البيانات المتاحة عني لاي حد حابب يتأكد من الكلام اللي انا بقوله ده، لان ده اقل واجب يتقدم للناس دي. ويعني ربنا يكرمهم، ربنا يقويهم، وتظل دايما يعني رايتنا مرفوعة. والف الف الف شكر، والف شكر لحضرتك اللي من خلالك قدرت اوصل رسالتي، واتمنى ان الرسالة دي كمان توصل، لان انا حبيت اكبر بخاطرهم، هم اللي جبروا بخاطري. حبيت اكبر بخاطرهم، هم اللي جبروا بخاطري. الف شكر.